السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم شباب وصبايا؟ رجعنا فيديو جديد وحلقة جديدة عن Resident Evil 3 بعد غياب تقريبا 15 يوم. الاسباب اللي راح اذكرها على الانستغرام، بامكانك تروح على الانستغرام تعرف شيء الاسباب، وراح اقول اياها بشكل مختصر. ناطر عندي الانترنت وانتهت الحكاية، تمام؟ راح انزل لكم هيك ستوريات واحكي لكم القصة كاملة، ما بدي اطول عليكم غلبة وحكي كثير فاضي، وفي ناس ما بتهم هذا الموضوع انا ليش غايب. المهم انه انا بلعب بس يلا خلينا نبلش. المهم بداية انا راح احكي لكم عن هون. انا في خلال الفترة هي سجلت فيديوهين. المهم الزبدة، فخلال تسجيلي كان اخر تسجيل نحن لعبناه 18 بالشهر، لعبت انا ب 29 بالشهر، لعبت قبلها وبعدين لعبت 29 بالشهر. المهم وصلنا لعند كارلوس، انا وصلت تمام. بس لما وصلت عند كارلوس انتبهت بنهاية التسجيل وانا عم بمنتج، فطلع معي انه انا عم بسجل شاشة هي، ما عم بسجل شاشة هي. فادى هذا المشكلة عندي انه ما سجلت اللعبة، سجلت بس الكاميرا، ومثل هلا يمكن الكاميرا راح اوقفها، يمكن ما بعرف لانه شايف الشاشة هيك عم. المهم انا فيها. فلذلك اليوم راح نكمل من عند اخر تسييفه من 18/10، بنكمل من عندها وبنكمل ماشي ان شاء الله لقدام. والله خلينا نبلش بالفيديو، let's go. طبعا ما تنسونا من اللايكات وتعليقاتكم الجميلة وتحفيزاتكم. صراحة نحكيها بكل شفافية انه انا بعرف شو راح يجيني، وفي شيء مهم راح اسويه انا. يعني انا بما انه انا اساسا هذا السلاح ما عاد يهمني، هاتوا هذا لون تمام، هذا اتركه مهم. يعني المسدس حطه هون، هاي السكينة هون، تمام خلصناهم. هلا خلينا نطلع، طلعنا بالاخير. لا لازم نطلع من هون، لا مو من هون، والله نسيت يا زلمة، انا كله ما صرنا اسبوعين. شوي شكلي لازم ادخل هلا لهون انا. على فكرة انا غيرت دقة الصوت. هو وين هي؟ منين بدي اجيب مانيكن؟ انا نسيت اللعبة. تذكرت انا منين بدي اجيبها. تعال والله يطلع لي كل واحد جحش اكثر من الثاني. لكن المهم خلينا نمشي ونتقدم. الله يسترنا ما يجوا يلعبوني هلا، لانه هو لازم يطلع من هون ماشي بلوعة من البلدي. هذا هو. طبعا بس ما خلصنا هي اللعبة يا شباب، يعني لعبة ان شاء الله. لا هاي بتلزمني، هاي رح تلزمني جدا. لا يعني هو انك تلعب وتعيد اللعبة شيء جميل صراحة. عندي تذكرت اخذ هون، تاخذ البطارية، ايه تذكرتها. حلو هلا بنطلع. هو جينا بس كرمال البطارية. الآن نرجع. الله يسترنا من الكاميرا يا جماعة، شكلها صارت. ايه هلا بنطل من هون. واحد يطلع من هون. هدول اللي بيلعبوها من دون صوت ما بيقدروا يطلعوا. يعني هلا كل واحد اكل معي مش طايق. انا ثلاثة بس كل شوفات. انا وصلت معهم هدول. والله في ناس عايشة بالقلة. طبعا هون هذا هو ال rocket launcher اللي عليه، رح يكون. له دور جدا كبير معنا، بانه راح نسجل. فخلينا نسجل على رقم 20. خلاص ناخذ هذا الخط نسجل فيه كل فيديو، ناخذ كل خط لفيديو. تمام. ها طبعا هون لا رجعني لورا، ما بدي شيء هلا هون، اتركني هون. حلوات هي. اتوقع صار لازم نفضي شوي من الوزن. ايش المنظر المقرف؟ لعبة رعب ولا منظر؟ قنبلة حلوة، هاي أول مرة بشوفها. هلا بدنا نروح نفتح الباب. وين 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 وين؟ تعال تعال، وين انت؟ ايوه هذا هو الباب. بس مو هذا الباب، لا الباب هيك. والله ما بعرف. انتوا شوفوا على التكنيك العسكري. يلا بندخل من هون، بنلف هيك. شرفك. نرد نرجع من هون. ايه ايوه، بنرد ناخذ البطارية تبعتي، برد برجع من الباب نفسه. هو لما كنت عم بسجل انا اول مرة صراحة ما تعذبت، يعني عشان اكون صريح معكم، يعني لا تفكرون لانه انا لاعب قبل المرة فبعرف. خلينا ندخل برضه غرفة حفظ. هاي ناخذ الحقيبة الثانية. حلو، هون ما شاينا فيها. في قواذف شيء ولا؟ اتوقع كان في قذيفة هون. شكله ماكو. المهم نفك البطارية تبعتي. نكمل دربنا. البطارية بتلزمني. هلا برد ننزل. شفتوا محل ما زحطنا أول مرة؟ تتذكروا محل ما زحطنا أول مرة؟ من هون عند الكهريز الزبد هون تحت. ايوه هلا كنا هون. انا بحكي ما بهمني لانه انا بعرف شو مكتوب. خلصنا ندخل. طبعا هلا ضيعنا البطارية، فقدناها. هلا نطلع لفوق. هي ساعة طعني. الله يساعدك والله العظيم. Carlos, can you hear me now? ايوه انت بتسمعني؟ Jill. Oh, thank God. Everything okay? شكرا لله. Yeah, I'm alive. جيدة. I lost him. الحمد لله انا عايش لساتي. Great. The subway's ready to go. الله We'll العظيم. leave as soon as you make it back. هلا تعي على كل منطقة ال subway، محل ال subway يمكن. طيب يا نمسس هدي شوي. بحياة امك بدك تحرق. طبعا هو هلا هلا طبعا هلا لازم احنا نهرب من هون. ننزل الدرابية وراها. ما في غير طبعا هو هلا يبخ الغاز بقلب الممر، فانا لازم اتحرك Can use بسرعة weapons? واطلع له قبل ما يحرقني. طلع شوي الدم طلع من صار الشاشة فوق الشاشة. اللهم تلالي. خليكم عم تاكلوا ان شاء الله بالصحة والعافية. يعني انا ما عم I gotta get out. Quick. Quick مين؟ طلي بالك تروح تسوي مش مشوى. أول مرة كنت عم بلعبها من الرابع برضه. يا الله من الرابع برضه. والله يا نفسي المشكلة عندك الأخلاق. بتهجم على بنت لحالها. الله بيجيك. أول بالك. والله بده يوقعني. بس خلف. اوه انت وقعني. لا لا كابس ال shift على الفاضي. فكرة بده يركض من الخوف بس. طبعا هون حديد هني. هلا بنطب بالاخير، بنطب. يتسأل انه راح نطب ولا لا. تعال هون في مكان نقدر نحفظ فيه انه هون في عنا لا رجوع. عرفت شلون؟ راح العبها شرفية مثل الصوت بس، ما راح اخذ معي شيء ثاني. خلينا ناخذ round 20. هات الطاووس وطلع بسواد يا ابن حرام، صف لك bro يا نمسس bro. All right, let's do this. انت متأكد من الموضوع انك رجال؟ موي موي في شغلة تانية. هذول وجدته. تعال. Maybe I can hit the fuel tank. طبعا وين ضرب تكون الجرة اللي وراه؟ حرق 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 هاي اللي عن شرف حرق دوس على دمه، خلينا نعرف نجيب ظهره. ايوه حلو. ما تدوس على دمك تفرق. فرمان زيادة. والله ما معي. لا والله هذا طح. ما طح. It's still kicking? امتداد. انا بعتذر. انا بعتذر منك صراحة لانه انا غبي. انا في شغلة غلطت فيها، ما هو شيء، انا في شيء غلطت فيه. والله انت انا شو قتلته. تقدر تنزل فيها الارتفاع تكسري. لا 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 لا. تفضل. هلا اعطينا نمسيس وخلصنا منه الحمد لله، من العدو الوحيد باللعبة. شو راح نكمل اللعبة ماني عارفان، بس المهم خلصنا من نمسيس. هلا هون وين كنا نروح؟ Carlos, it's Jill. Do you read me? Loud and clear. You all right? Yeah. Bastard's dead. Bastard. Bastard ما اسمه. Fuck him. What were you thinking? Turning yourself into bait. You could have been killed. Don't start. I did what I had to. I know. And thanks. Thanks. The subway's ready to go. هلا هو Hurry back. شلون بدي افهمكم اياها؟ طب خلينا نطلع لنروح لعنده، نروح نتفاهم معه. هي تعرفوا شو ضليت انا ادور على الطريق ولا عرفتوه؟ والله العظيم 45 دقيقة يمكن. تعرفوا انه في سيبة للسيارة الإطفائية. لا لا انا لازم هيني سيارة تفكير. اهلين بالشباب، والله نورتونا بالسلامة. What? في مفتاح، صار اروح اجيب المفتاح. صحيح تذكرت انا شلون اتعرف. هلا هلا بدكم تتعرفوا على شخصية بومباستيكية، لسه تذكرتها. تعرفوا عشان ناخذها. تفضل. Taboo! Shit, Jill! Kendo, you're all right. Yeah, all right's a stretch. Sorry I got a little jumpy there. Didn't know quite what to expect. No shit. Look, we're using the subway to get people out of town. You in? Subway. Well, that's good thinking. When we get out, there's gonna be a lot to do. We could use a man of your skill set. What's wrong? Nothing. Just bad timing is all. هو بنته موجودة جوا، صايبة نص بنص. يعني نص Look, بشوية نص. don't worry about me. I'm هو gonna بارك make other عليه. arrangements, okay? من الناس Better. اللي بتيجي يقتلوها. You're the best gunsmith around. Oh no. Don't do anything stupid. بس هي Oh, that's your job, right? هوني قعدت معي ومرضي في ملخص الحديث. تمام؟ Take care, Jill. طبعا نحن هون المفتاح ناخده. ما بعرف. اوه ها بدنا نكب اشي. ايوه اوه بدك نكب اشي من عندنا. طبعا هاي الرصاصة الروسية ما المهم. والله بنسيف تسييف رقم 21 مع جيلي ونروح الى ما بعده. هلا وين بدنا نروح؟ بدنا نفتح الخزينة نروح عند حبيبنا لازم عند ال subway. Use. وقتا نستخدم الفتاحة الأقفال ونفتح القفل هون. أبو شرف. أنا توقعته مات مرة أحد أول ما يتجلس هذا عليك. شلون بدي اطلع ما بعرف. معن ابو شكلك. اطلع اطلع اطلع. طبعا هو في عنده عين، بس ضربت على العين خلص، بس المشكلة هو ما عم يفتح عينه ابدا، حرام. اي شو انا وين دخلت؟ ايوه هلا هون بدنا نستخدم السلاح السري تبعي بتفتيح الاقفال. يعني هداك القفل ليش ما فتحته هيك ما عرفت. رح جبت له مفتاح وجيت. هون قنابل. حسبي الله ونعم الوكيل. بشوفك ان شاء الله على الجنة. روح. What? Rocket launcher? Really? روح. يلا مالي اشوف. والله هو وراي، انا راح اموت. مستحيل اوصل، مستحيل. هو وراي. صار علي. شو ده؟ والله يا Jill, you okay? Carlos, that monster's on my ass again. Are you shitting me? I thought you killed it. مات والله مات. Me too. والله ماني دريان. والله انا بشوف. بس شوي. شاء الله يكون. احيانا تلقى طريقة جديدة هون. هلا بدنا نروح من ال C بعيد. انا ليش نزلت؟ Jill, you there? I think I know how to slow that fucker down. Head back towards the station. And lead him right to you? It's okay. Trust me. يا رب ننزل ننزل. ايوه. نتذكر الطريق. وين المدخل صار؟ هذا دمر امه. في مدخل من هون على اليمين. طب على الراس. يعني يا دوب انا بلحق القطار. بتحمل القطار. كيف ولا فوق شلون طالعة؟ توبة توبة فين فين يا ابن الحرام هدي. يا ابن الحرام انزل. بنمسس ما يفهم يا اخي، ما يفهم. هون يا شباب مش من هذا الطرف. هذا هو الطريق. حلو. شفناه واخيرا لحد ندخل الجو. دخل ظهره. You okay? طب ليش بده يقتلني يعني؟ Go! Come on, forget about him! ما لزق بالدرابية. Come on, let's get out of here. وين نروح معلم؟ بدي مكان ادخل فيه save قبل ما نكمل طريق. يا استاذ سيري. انت يجوز ما بتعرف على الاشياء، بس نحن لازن نسيف عشان المتابعين يعرفوا نحن وصلنا. Carlos, I know we didn't get off to a great start, but thanks for the save. Hey, you saved my ass first. You're a hell of a lot braver than me. Well, what matters is that we can get everyone out of the city now. Yeah. Now you'll be safe. What about you? Not from the sound of it. I won't be catching the train. Why not? No, there'll be new orders. If it means I can help save the city, it's fine by me. وصلنا إلى شيخ العمليات يا معلم. Good work. Your reputation is well deserved. Get inside. The subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders. You need to go back out into the city and find Nathaniel Bard. This isn't the last ride out of town, right? Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back. It's all right. You're going ahead. I'm not gonna die on you, leave you in a cold, cruel, Carlosless world. Okay. You need to find this scientist. His vaccine research could save us all. You see? You're learning. The only life that matters is your own. Good luck. Let's go. نشوف شلون، لان ترى كون اثنين موجودين، انا والقائد وهذا الكلب ركبنا بالقطار. شوف شو حيصير. والله اكشن، والله action، action خلاص. 29/2. You don't really think a pencil pusher like Barnes is still alive, do you? I have it on good authority. انا راح اكتب لكم الترجمة، انا بفهم بس ما بقدر اقرا واسمع. Why? Are you worried about teammates? Or something else? Funny how brainless zombies can ambush a platoon like that. Funny the gate was locked, don't you think? What was that? الاكشن. طب How is شلون this دخلوا fucker not المنطقة؟ dead yet? Just no, they're gone. Come, this way. شوف الحقيقة. Nikolai, what are you doing? It's not after you. Nikolai! Get off my train, shitbird! شايفين على الحقير ايش سوى؟ والله العظيم أنا لو كنت بدل جيلي لحتى بس اطلع اقتله قسما بالله. 29 سبتمبر 2:34، يعني بعد ما Oh, it's مشي been a القطار while. Subway's got to be clear of the city by now. 30 دقيقة. How long with your hot 20 date? دقيقة. Nah, she's not like that. اتوقع راح يحسوا بالانفجار فيعرفوا شو اللي صار معهم. All right, keep your head screwed on, Romeo. This is the police station. طبعا انا ما راح You اكمل. sure? راح اكتفي انا لهذا القدر. Looks like a cemetery to me. الفيديو الجاي ان شاء الله بنكمل، صار الفيديو جدا طويل وانا بعيده، فان شاء الله رح انزل لكم اياه كمان الفيديو وكمان اليوم الجمعة ان شاء الله باذن الله، ونرجع ال system القديم سبت احد اثنين ثلاثة نفس كنا عم نحكي فيه، وبدل يوم الاربعاء النهاية والجمعة رح ننزل لكم حلقة ثانية يوم الجمعة ان شاء الله. بس بيكون هون اكتفينا وصلنا هيك الفيديو. لا تنسونا من ال like والاشتراك، تابعونا كل يوم فيديو جديد وحلقة جديدة، واهم شيء دعمكم بلايكاتكم وتعليقاتكم الايجابية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، bye bye.